صحيفة الخبر الجزائرية: لقد خسرنا قضية الصحراء للأبد. بدأت موجة من الإحباط تسود وسائل الإعلام الجزائرية بعد تسريب معطيات تشير إلى أن مشروع القرار الأمريكي بشأن قضية الصحراء المغربية في مجلس الأمن يسير في صالح الموقف المغربي بدعم من قوى مؤثرة داخل المجلس. وذكرت صحيفة الخبر الجزائرية أن عددا من الدول من بينها الجزائر حاولت إدخال تعديلات جوهرية على مشروع القرار الأمريكي المتعلق بالصحراء المغربية بهدف جعله أكثر توافقا مع القانون الدولي ليكون في صالح الجزائر المحرض الرئيسي للنزاع المفتعل، غير أن واشنطن تجاهلت تلك المقترحات مكتفية بإجراء تغييرات شكلية لم تمس جوهر النص. وأضافت الصحيفة أن هذا التطور يعكس تراجع النفوذ الجزائري في ملف الصحراء المغربية مقابل تنامي الدعم الدولي للمقترح المغربي للحكم الذاتي الذي تعتبره الأمم المتحدة وعدة دول كبرى حلا واقعيا وذا مصداقية، مشيرة بالقول لقد خسرنا قضية الصحراء للأبد. ويرى متابعون أن تزايد عزلة الموقف الجزائري داخل أروقة الأمم المتحدة يعزز من قوة الدبلوماسية المغربية التي نجحت في كسب دعم متنام من قوى غربية وإفريقية، خصوصا بعد افتتاح عدد كبير من القنصليات في الأقاليم الجنوبية للمملكة. ويأتي هذا التطور في سياق استمرار الدعم الأمريكي الثابت لمغربية الصحراء منذ اعتراف واشنطن بسيادة المغرب على أقاليمه الجنوبية سنة 2020، وهو الموقف الذي لم يتغير في الإدارات المتعاقبة.